كافها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وأنا العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعل ربي رضيا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال ربي أن يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال ربي أن يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يفعل ما يشاء قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهما سبح بكرة وعشيا يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم الصبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأبلغ غلاما زكيا قالت أن يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا فحملته فانتبذت به مكانا قضيا فأجاء المخاض إلى جذع النخل قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخل تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ضرن من البشر أحد فقل إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا فأتت به وما تحمل قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم ما كان في الماء سويا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام عليه يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمطر ما كان لله أن يتخذ من والد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وإن الله ربي وربكم فاعبدوا هذا صراط مستقيم فاختلف الأعداء بين فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم أسمع بهم أبصرهم يأتون لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر من فيه غفلة وهم لا يؤمنون إنا نحن نزل الأرض من عليها وإلينا يرجعون واذكر في الكتاب إبراهيم نبأ الصديق النبي إذ قال لأبي يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا بني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف إن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا قال راغبا أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك وأهجرني مليا قال سلام عليه سأستغفر لك ربي إنه كان بي ربيا واعتزلكم وما تدعون من دون الله وادعوا ربي عسى الا اكون بدعاء ربي شقيا فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له اسحاق ويعقوب وكلنا جعلنا نبيا ووهبنا له من رحمتنا وجعلنا له لسانا صدق عليا واذكر في الكتاب موسى انه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه من جانب الطور الايمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا اخاه هارون نبيا واذكر في الكتاب اسماعيل انه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يامر على بالصلاه والزكاه وكان عند ربه مرضيا ورفعنا مكانا عليا اولئك الذين انعم الله عليهم من النبيين من ذريه ادم وممن حملنا عنه ومن ذريه ابراهيم واسرائيل وممن هدينا واجتبينا اذا تتلى عليهم ايات الرحمن خروا سجدا وبكيا الله اكبر الله أكبر أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا معه ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل ومن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا
لا يسمعون فيها لغوا إلا سلام ولهم رزقهم فيها بكرة وعشية تلك الجنة التي نورث من بعدنا ما كانت تقيا وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واستغفر لعباده هل تعلم له سميا ويقول الإنسان وإذا ما مت لسوف أخرج حيا أولا يذكرون الإنسان أن خلقناه من قبل ولم يك شيئا فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم ثيا ثم لنزعن من كل شيء أيهم أشهد للرحمن هديا ثم لنحن أعلم بالذين مولى بأصليا وإن يكن إلا وارد وكان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين في الجثية وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا الذين آمنوا يلفرقون خير مقام وأحسن نديا وكما أهلكنا قبلهم من قرن أحسن وثاث وليا قل ما كان في الضلال فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب المساء فسيعلمون من شر ما كانوا وأضعفوا جندا ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقين الصالحات خير عند ربك ثوابه خير مردا أفرأيت الذي خاف ربياتنا وقال أوتينا من كمال ومدا أطلع على الغيب ومن طغى الرحمن عدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونتلو ما يقول ويأتينا فردا اتخذوا من دون الله آيات ليكونوا مزا كلا سيكونون ببعض ما يكونون عليهم زدا ألم تر الناس أن الشياطين الكافرين توسمزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا يوم نحشر المتقين للرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وفدا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقال اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن يتخذ ولدا إن كل ما في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكل آتيه يوم القيامة فردا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما أسرنا بلسانك لتبشر بالمتقين وتنذر بهم قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قبل هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا الله أكبر الذي جعلت من أعظم هذا وسلك لكم بها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات للنهى منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى ولقد أريناه آياتنا كلها فكذبوا قال جئتنا أن تخرجنا من أرضنا بسحر يا موسى فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا مكان الصواب قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس شيعا فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى قال لهم موسى ولكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا نجوا قال من هذا أن ساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحر وعذاب بطريقة مثلى فأجمعوا كيدكم ثم أتوا الصفا وقذف العلي من الاستعلاء قالوا يا موسى إنا أن تلقي وإنا نكون أول من ألقى قال بل ألقوا فإذا عباد معسيهم يخيل لي من سحر من تسعى فأوجس في نفسي خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألقي ما فيها من لتغرق ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى فألقي الساحر سجدا قال آمنا برب هارون وموسى قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما تقضي إنما تقضي هذه الحياة الدنيا إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى إنه من يأتي ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا ومن يأتي مؤمنا وعمل صالحا فأولئك لهم الدرجات العلى جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر من بعد فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى فأتبعهم فرعون بجنوده فغشهم من اليم ما غشهم وضل فرعون قومه وماذا يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وآتيناكم جانب الطول الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى وما عجلك عن قومك يا موسى قال أولئك على أثري وعجلت إليك بالترضى قال فإنا قد فتنا قومك من بعد قومي غضبان أسفا قال بئس ما خلقتم من بعدي عجلتم أن أمر ربكم ألقى الألواح فأخذ برأس أخيه رجل إليه فرجع موسى إلى القوم غضبان آسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد وما لكم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي
قالوا ما أغلبنا موعدكم ملكنا ولكن حملنا أوزارا من زينة القوم فكذبنا فذلك ألقى السامري فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذه إلهكم وإله موسى فنسي أفلا يرون أن لا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا ولقد قال لهم هارون من قبل يقوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري وقالوا لن نؤمن لك حتى وأطيعوا أمري قالوا يا ابن أم لا تأخذ بيدي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم تقل قولي قال فما خطبك يا سامري قال بصرت بما لم يبصر بي فقبضت قبضة من آثار الرسول فنبذتها فكذلك ألقى السامري. الله أكبر. بما لم يبصر بي فقبضت قبضة من الرسول فنبذتها وكذلك ألقى السامري. قال فإن لك في الآية لا تقول إلى مثال وإن لك موعدا لا تقول فانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحركنه ثم لنسفنه في اليم نسفا إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع بكل شيء علما. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا من أعرض عنه فإنه يعمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وسالم يوم القيامة ملا يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يوم الزرقاء يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا نحن أعلم ما يقولون إذ يقول أم ترون تفرقة إن لبثتم إلا عشرا ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيسألون الله صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا يومئذ يتبعون الداعي ولا عوج له وخشيت الأصوات للرحمن فلا تسمعوا إلا همسا يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له يومئذ لا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن الرحمن ورضي له قولا يومئذ لا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له قولا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم لا يحيطون به علما وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما ومن يعمل من الصالحات مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما وكذلك أنزلنا قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لأنهم يتقون ويؤيد الإسلام ذكرا وكذلك أنزلنا قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لأنهم يتقون ويؤيد الإسلام ذكرا فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من يقضى لك وحيه وقل رب زدني علما وكذلك فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من يقضى إليك وحيه وقل رب لكن حمل أوزارا من زينة القوم فكذبنا فذلك ألقى السامري فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذه إلهكم وإله موسى فنسي أفلا يرون أن لا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا ولقد قال لهم هارون من قبل يقوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري وقالوا لن نؤمن لك حتى وأطيعوا أمري قالوا يا ابن أم لا تأخذ بيدي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم تقل قولي قال فما خطبك يا سامري قال بصرت بما لم يبصر بي فقبضت قبضة من آثار الرسول فنبذتها فكذلك ألقى السامري. والذين خسروا أنفسهم لا يحملون وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قال سمعنا وعصينا واشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. فقل ينسفها ربي نسفا فيسألون الله صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا يومئذ يتبعون الداعي ولا عوج له وخشيت الأصوات للرحمن فلا تسمعوا إلا همسا يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له يومئذ لا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن الرحمن ورضي له قولا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم لا يحيطون به علما وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما ومن يعمل من الصالحات مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما وكذلك أنزلنا قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لأنهم يتقون ويؤيد الإسلام ذكرا وكذلك أنزلنا قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لأنهم يتقون ويؤيد الإسلام ذكرا فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من يقضى لك وحيه وقل رب زدني علما وكذلك فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. الله أكبر. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم ما قال أضغاث على من بل التراب والمشاعر فليأتينا بآت كما أرسل الأولون ما من قبلهم من قرية أهلكنا فهم يؤمنون وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليه فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وما جعلناهم جسدا لا يأكلون طعاما وما كانوا خالدين ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين.
رغد وادخل الباب سجدا وقل عدة نغفر لكم خطاياكم وسيد المحسنين فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل فأنزل الله الذين ظلموا رجزا من السماء ما كانوا يفسقون وإذ استسقى موسى لكم فقلنا اضرب بعصاك فانفجر منه 12 عينا قد علم كل ناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليكم من السماء كل من طيبات ما رزقناكم وما ظلمون ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وإذ قتلتم نفسا فادارأتم الله مخرج ما كنتم تكتمون فقلنا اضربوا ببعض كذلك يحيي الله الموت ويريكم آياته لعلكم تعقلون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة وأشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه النار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يغدو من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون الذين آتيناهم الكتاب يعرفون كما يعرفون أبناءهم والذين خسروا أنفسهم هم لا يحملون وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قال سمعنا وعصينا واشربوا في قلوبهم من العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين إلا إبليس لم يكن من الساجدين قال ما منعك ألا تسجد أمرتك قال أنا خير من خلقتني من نار وخلقته من طين وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليكم من السماء كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تلقوا في فاعل عليكم غضبي ومن يعلن عليه غضبي فقد هو وإني لغفار لما تاب ومن عمل صالحا ثم اهتدى وما أجلك عن قومك موسى قال الملأ على الثاني وعجلت إليك ربي ارتضى قال في النار فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامرين الله الذي يلحدون لي أعجمي وهذا لسان عربي وإلا المشرق والمغرب بينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وقال الذين لا يعلمون ولا يكلمون الله تأذينا كذلك قال الذين يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة تشاء قدر من قدر الذين قوم يقول إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل من أصحاب الجحيم ولا ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله الهدى ولن يتبع دعواهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون الذين آتيناهم الكتاب يعرفون كما يعرفون أبناءهم والذين خسروا أنفسهم هم لا يحملون وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قال سمعنا وعصينا واشربوا في قلوبهم من العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين الله تأذينا كذلك قال الذين يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة تشاء قدر من قدر الذين قوم يقول إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل من أصحاب الجحيم ولا ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله الهدى ولن يتبع دعواهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون الذين آتيناهم الكتاب يعرفون كما يعرفون أبناءهم والذين خسروا أنفسهم هم لا يحملون وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قال سمعنا وعصينا واشربوا في قلوبهم من العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين الله أكبر والله يعلم أنتم لا تعلمون وما أرسلناك إلا بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ولا ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله أنت وإن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير الذين آتيناهم الكتاب يعرفون كما يعرفون أبناءهم والذين خسروا أنفسهم هم لا يحملون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفع شفاعة ولا ينصرون وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال من ذريتي قال لا نعاند الظالمين وجعلنا البيت مثابة للناس ونتخذ من مقام إبراهيم مصلى وعدنا لإبراهيم وإسماعيل وإسحاق إله وعده ونحن له مسلمون فريضة متعون الموسيقى ضرورة المبتدئة المتاع بالمعروف عقل المتقين وإن تركتمون من قبل تمسون قد فرضتم لنا فريضة من اسمها فرضتم لا يفعل ويفعل الذي بيده عقدة النكاح وهذا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل إن الله ما تعمل بصير إن الله ما تعملون بصير وإن الله ما تعمل بصير وأقيموا الصلاة والزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدون إن الله ما تعمل بصير والذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم في لقطاج المسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم ما كنتم تعملون وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تذروا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين لعمه ذو عدائية فلما تبين أنه عدو الله تبرم إن إبراهيم لعلم وأمن
إن إبراهيم لأواه عليم وما كان الله ليضل قوما من بعد إذ حتى يبين لهم ما تكون الله بكل شيء عليم إن الله له ملك السماوات يحيي ويميت ما لكم من دون الله ولي ولا نصير لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار والذين تبعوا بإحسان رضي الله عنهم وارضوا عنه وآتاهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار والذين تبعوا بإحسان رضي الله عنهم وارضوا عنه وآتاهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المسلمين لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار والذين تبعوا بإحسان رضي الله عنهم وارضوا عنه وآتاهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفضل العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين ما كان للمدينة من حول من الأعراب يتخلفوا عن رسول الله فلا يرغبوا بأنفسهم من نفس ذلك بأنهم لا يشركون ضم ولا ينصبوا ولا مخمصة في سبيل الله ولا تكونوا موطئين ويؤذوا الكفار ولا ينالون من عدو إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون فلما كشفنا عن ضر ما رجع لم يدلنا لا ظلم كذلك يبين الله الناس الأمثال لعلهم يتقون وكما أهلكنا قبل من القرون من قبل ولقد أهلكنا القرون من قبل لما ظلموا وجاءتهم رسل بالبينات وما كان الله ليظلمهم ولكن كان أنفسهم يظلمون وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا في القرآن غير هذا باطل قل ما كنا لنا نبطل من تقال نفس نتبع إلى ما يوحى قل إنما تبع إلا ما يحب وليكتب بينكم كاتب لا عدل فكاتب يكتب كما علم الله فليكتب واليوم الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيا أو ضيفا أو لا يستطيع أن يميل فليوليه بالعدل واستشهدوا شهدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل امرأتان وما ترضون من الشهداء أن تضل أحدهم فتذكر أحدهم الأخرى ولا أبا الشهداء إذا ماتوا ولا تسموا تكتبوا صغيرا كبير الله جليل ذلك مقصود عند الله فاكم الشهادة وألا تكتبوا إلا تكون تجارة حاضرة تديرون بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها واشهدوا إذا تبعتم ولا يحضر كاتب ولا شهد وإن تفعلوا فإن فسوقكم بكم واتقوا الله ويعلمكم الله بكل شيء عليم لكم الكفار وليجدوا فيكم غلظة وعلموا أن الله مع المتقين وإذا ما أنزل سورة فمنهم من يقول لكم زادت هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم مستبشرون وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم بلسان لا يرسم وماتوا كافرون ولا هم كافرون أفلا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولم يذكرون وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم صرف الله قلوبا منهم قوم لا يفقهون لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليم أنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وما جعلهم جسدا لا يأكلون طعاما وما كانوا خالدين ثم صدقناهم بعد فأنجيناهم من الشر ولكن المسيئين ولقد أنزلنا عليكم كتابا في ذكركم أفلا تعقلون وكم قصرنا من كانت ظالمة وأنشأنا بعدكم الآخرين فلما أحسوا بأسنا إذا منا رجل لا يأكلوا وارجعوا إلى ما أتلفتم في مساكنكم لعلكم تسألون قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين فما زالت تلك دعواهم حتى جعلنا مسجدا خالدين وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين الله أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وما جعلهم جسدا لا يأكلون طعاما وما كانوا خالدين ثم صدقناهم بعد فأنجيناهم من الشر ولكن المسيئين ولقد أنزلنا عليكم كتابا في ذكركم أفلا تعقلون وكم قصرنا من كانت ظالمة وأنشأنا بعدكم الآخرين فلما أحسوا بأسنا إذا منا رجل لا يأكلوا وارجعوا إلى ما أتلفتم في مساكنكم لعلكم تسألون قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين فما زالت تلك دعواهم حتى جعلنا مسجدا خالدين وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما